السلام عليكم شباب، انا شيخ فاطمة، ان شاء الله بخير وانتم مشاهدون فيديو اليوم. فكرة تحدينا اليوم مختلف وابدا ما مسويه بالقناة. يا ترى شنو التحدي هذا؟ تحدي جميع انواع الحمضيات، وعندنا عجلة الحظ هي راح تختار الاشياء لنا. يلا نبلش بالفيديو، مستعدين؟ مستعدين. واكيد راح تقولون من اول شخص راح يبلش. هنا عندنا عجلة اسماء اللواعيب، يلا رسول دوس. من اول واحد راح يبلش؟ ايه رسول. حيدر. انا الثاني. انا اخر واحد. لا اكيد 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 الثالث مودي. يلا هسه نبلش. يلا نشوف ايش راح يطلع الرسول. كله حامض حبيبي. اوه فاكهة السندي. yes احبها. تحبها؟ ايه. يلا شباب نروح نعطيها الرسول ونرجع لكم. ها رسول جاهز نشوف فاكهة السندي؟ جاهز. هاي عمي تخبط. يلا الرسول راح يقطعها هسه. يا ابو رسول. وشنو؟ ريحتها ريحة برتقالة. صدق والله؟ والله. يلا رسول راح اشيفها اربع قطع. اوف طعم اسطوري ويا ولد. يلا يلا بعد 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 يلا. حاضر؟ كلها كلها كلها. يلا كل بسرعة حبيبي كل. اوه والله فشي. يلا حبيبي يلا. والله حامضة ما اقدر. ما يصير ما يصير، لازم اقول لك شيفين. شيفين. يلا بسرعة بسرعة. هلا والله رسول. طلع عيونك. اوه يلا حبيبي يلا. حيدر هاي صدق؟ كلش حامضة هاي. زين ما طلعت لي. مو طلعت لا تخاف. ها دودي صار انحمر. يلا كمل. وهسه يا شباب علي التحدي. يلا. يما ايش راح يطلع لنا؟ والله باربيكان حامض. يلا نروح نشربه ونرجع لكم على الاسطورة. okay يا شباب باربيكان بالليمون بس تبدا تشوفون. بسم الله الرحمن الرحيم. لا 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 اعطيني اعطيني وصله اعطيني وصله اعطيني وصله. بسم الله. حامضه. كفو. يلا حيدر. والله كفو. يلا حيدر انت بطل. يلا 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 حيدر حيدر يلا حيدر يلا حيدر يلا يلا يلا. سحقا عليكم. وهسه الجولة الي. مودي مستعد؟ مستعد. يلا شباب خلينا نشوف ايش راح يطلع لي. هلا والله. ورد حامض حيدر. ما لي دخل مودي. حرام. يلا حبيبي مودي جاهز؟ جاهز. جاهز؟ ايه. okay شباب هاي الرارنج اللي راح اكلها كلها اربع اقسام. يلا يا مودي. يلا يلا. راح يقطعها مودي. هلا والله مودي. هلا والله. حيدر ما يصير بس اثنين مثل الرسول؟ لا حبيبي. هلا والله مودي. حامضة مو؟ ولي. بعيونك. سمعني سمع سمعني. هلا والله. بدايتها بدايتها. ايه. يلا حبيبي يلا. اللي بعده اللي بعده اللي بعده اللي بعده. اسرع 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 اسرع. هلا والله. يلا يلا مودي يلا يلا على السرع. يلا مودي بطل بطل مودي بطل. حلو بطل مودي. يلا يلا يلا. على كيفك. يلا يلا. حامضة؟ سبع صير سبع. لا خطية خطية اثنين اثنين. يلا okay. لا خطية. ولا وجهك ولا وجهك ولا وجهك. سكر المي. وهسه الجولة الي. يلا رسول دوس. هلا والله ايش راح يطلع له يا ترى؟ عصير طازج ليمون. اوه ليمون براسه رسول. جاهز؟ جاهز. ها رسول جاهز؟ جاهز. يلا اشرب. حامض؟ يلا سك علي سك علي حبيبي سك علي. كمله كله لازم. ولي. هلا والله يا قاعد تشرب انت؟ حيدر جيني بدي الربع. يلا اشرب اشرب. كمله كمله. والله حامض. اشرب. خلص خلص خلص. حامض. حامض. ابلع. يلا رسول. لا خطير خطير مو يلا فيها. خلصت. والله كفو. والله كفو من عندك. التحدي اللي بعده. ولا انا يا شباب الجولة الي. خلينا نشوف شنو راح يطلع لي. oh my God. نوم بصره. تعالوا خلينا نجربه. okay يا شباب هذا النوم بصره. حيدر باطل باطل. بسيطة. كلها كلها. اخ. زين ما طلع لي. هوبا. وهسه اجى دوري. يلا يا ترى شنو راح يطلع المودي؟ كيوي. يلا شباب الكيوي. يلا شباب شوفون شلون راح اكله، انا قدها وقدود. طبعا شباب انا عندي حساسية من الكيوي. هلا والله رسول، جيب لي السكينة شيء. قد حيدر اعطيه وحده؟ اعطيه اثنين. والله حيدر والله عنده حساسية. يلا okay وحده؟ اي وحده. ترى هاي الخاطر المتابعين، شيفها يا شيفها مودي، شيفها هلا والله. يلا كلها. اوبا ها مودي بشر طعم حساسية. ما شفتي؟ لا والله ولا والله مودي عندك باكيت كامل خاص يعني مودي؟ قالوا لك عليه. okay يلا كمل بس وحده، وريني. ولا والله بالزون. ها هي وقشرها. يا وقشرها. اوبا يلا اللي بعده. bye. يلا رسول مستعد؟ مستعد. هلا والله ايش راح يطلع الرسول؟ كيكة. اوه والله حظك حلو. حظك حلو رسول. يلا جيبوا لي كيكة. okay شباب وهاي الكيكه بالليمون هسه راح اكلها. يلا رسول. اوه حامضه؟ شوي تقطع حموضه شوي حموضه بيها صح. بس انا ما اتحملها حموضه والله. يلا يلا روح. كيك يعني بعد شو تريد؟ يلا حبيبي يلا دوس. يلا بسرعة بسرعة. عجل. يلا اكل. كلها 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 يلا كلها بعد. اوه كفو. ها اكل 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 اكل. ابلع ابلع لك ابلع. تعرفها مو تشمرها؟ لا يصير ابلع. ايدك من حقك ايدك من حقك. يلا شباب جاهزين؟ جاهزين. انا جاهز. يا متابعيني قولوا لي شنو طلع لي؟ شيبس ليز. جيبوا لي شيبس ليز. جيبه. والله شيبس ليز راح امد مرد. تفضل حبايبي. يلا يلا حيدر يلا حيدر حيدر. لا يا حيدر لا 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 حيدر لا. يا رب يطلع لي برنجلز. ما يطلع لك ان شاء الله شيء حامض يطلع لك. لا والله الا يطلع لي. يلا مودي. لا لا لنقي حامض. لا لنقي حامض. جيب له لا لنقي حامض. مستعد؟ لا ما مستعد، اريد برنجلز. اوه دخول مرعب. لا لنقي الحامض يا شباب. والله الحداثة كله. لا مودي يسويها ان شاء الله. والله مودي. wow wow اعطيني عيونك اعطيني عيونك. اوه دوس يا بطل دوس اكل. يلا بقى النص. يلا كمل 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 يلا كمل. هلا والله. ها حامضة؟ اكل بالعجلة. كملها كملها انت بطل. حلوة بطل مودي. حلوة بطل مودي انت تستطيع. يلا مودي يلا كمل. قد بقت. يلا بسرعة بسرعة يلا بسرعة بسرعة يلا بسرعة يلا. حلوة مودي حلوة حلوة حلوة. يلا كافي. بسم الله. راح يطلع عليه اصابع جيلاتين الحامضه. والله حظك حلو رسول. بالعافية عليك والله. ها ما احبها شباب ذن الاصابع الحامضه. اوه يلا مودي فتحنا الرسول. يلا هاك رسول هاك. لا لا كلهم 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 هواية طيب هواية هواية كلهم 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 كلهم. تعال تعال. شيلين شيلين كلهم شيلين كلهم بعد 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 بعد. اوه جباك شنو واقع. هاي وحده لي. يلا هاك الملح مالت الملح. الملح الملح انت الملح. تعال تعال تعال. اوه يلا يلا اكل يلا. اوه ممتاز ممتاز. بقى بس وحده؟ هاي لي. لك؟ ممتاز رسول كفو من عندك يا اسطورة. هذا كله ويا الغلاف. مو اقدر. بسم الله. يا الله يا الله يا الله. مانجا. لا المانجا نوم حامضه. اوبا يلا شباب. يا يما يما الحموضة قوية قوية قوية. اساس لحة يما. قوية قوية. راح اكل نص عادي. يلا عادي عادي. لساني ما ادري ايش بيه. يلا ها هي ها هي. شباب شوفوا شباب شوفوا. اللي بعده يا حيدو. بسم الله. لبن حامض. اوه بطل double مودي. هو ما كله شربه. تفضل يا مودي، يلا بسرعة بسرعة بسرعة. كبر هذا. يلا بسرعة. شباب حجمه كلش كبير. حجم عائلي. اسمع عدل. صار لك ممه. يلا حامض. اوه والله والله. اوه يلا. حيدر كلها حتشربه؟ لا لا وين ودي هذا؟ حط جيوبه. هاي راح يصير بيه. اوه ايش راح يطلع له؟ تمر هند. تمر. قوم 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 قوم. يا ربا يا ربا. بسرعة بسرعة. شوف شباب شوفوا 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 شوف طلع له. لا اله الا الله لا اله الا الله. هذا احمر شيء والله. والله والله. افتح حلقك افتح حلقك. يلا. باري المتابعين والله. كل لب مالتي. كله كله حبيبي كله كله راح يصير فيك اليوم. طبيعي. هذا من الهند جايبك يا حبيبي من الهند. واحد والله. لا لا بس واحد. اثنين اثنين اثنين. اكل لك واحد مودي. يلا يلا. لا عمي. هذا يلا يلا هاك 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 يلا. هذا شنو الجذور؟ هذا جاي من التربة، هذا من التربة شالعه. من التربة مال القاع. يلا. دخل بسرعة يلا. والله والله. والله وين الجذور؟ وينها؟ بحلقة بحلقة. والله بحلقة الجذور صارت. يلا رسول مستعد؟ okay يا شباب بقت لنا ثلاث جولات، ليمون، برينجلز، حامض، وعنبه حامضه. خلينا نشوف ايش راح يطلع لي. يا الهي برينجلز حامض. Let's go. Okay يا شباب كان يتمناه مودي صديقي بعد من يمي. اوبا. هاك. انا يلا بس واحدة عيدا بس واحدة عيدا. طبعا شباب هاي الجولة الأخيرة إلي. عندي ليمون وعنبة حامضة. يلا بسم الله. يا ترى ايش راح يطلع المودي؟ لا ليمون. يلا مودي انطلق. حيدر على كله بس قطعة واحدة والله ما أقدر. يلا تمام. بسم الله. حاول. وين؟ يلا يلا بعدي. يلا هلا والله والله وريني اياها. عصارتها كلها بحلقي. يلا هذا هو. يلا ها هاي طيب. اصفر وين؟ يلا رسول عنبة عنبة. يلا الجولة الأخيرة الرسول العنبة الحامضة. كم خاشوقة؟ اثنين. واحدة. Please please. يلا رسول افتح حلقك. افتح. ريحتها. افتح حلقك. اوبا. يلا ارفع راسك ارفع راسك ارفع راسك. بعد. مودي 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 ارفع خاشوقه ارفع خاشوقه. ارفع خاشوقه المتابعين. حامضة. يلا مودي كروف. اوه عندك عندك. اوبا خلصنا واخيرا. طفر. صدق حامضة؟ ولي والله اطفر. واه شعوط ولي. 2000 years later. Okay يا شباب ويا بنات وصلنا لنهاية الفيديو. لا تنسون ال like والاشتراك وتفعيل زر التنبيهات. اذا تحبون هيك تحديات داخلهن عجلة العاب كتبونا بالتعليقات. نشوفكم بفيديو جديد. نحبكم هواية.